السلام عليكم. اليوم غادي نديرو السيمولاسيون ديال الغودغيسور مونوفازي. نشوفو لي بروبليم ديالو ونديرو ليه لا كوريكسيون ديال هاد لي بروبليم. اولا اول حاجه غادي نديرو نشوفو الديود اللي غنستعملو. هنا سنستعمل هذا ديود يعني نكتب هنا ديود. ونقوم بحذف show measurement port. ديود عادية يعني ليست كوموندابل. نقوم بقلبها فليب، ثم نضغط على CTRL C يعني كوبيي، ثم CTRL V كولي، يعني فقط كوبيي كولي لتسريع العملية. ونقوم بوضع الجينيراتور AC، يعني هادو يجب أن يحفظوا فولتج AC فولتج. فوالا AC فولتج. سنعمل ب 220 فولت، ولكن valeur efficace c'est une RMS. donc SQRT يجب أن تضرب في racine de 2 SQRT 2. والفريكونس سنستخدم 50. apply اوكي. نكبر هذا البلوك هنا، يعني مونوفازي، الغودغيسور مونوفازي. والآن لا شارج c'est une résistance لكننا سنستعمل series RLC. series RLC load، يعني RLC load هي الشارج بالإنجليزية. هي RLC load. قوم بالفليب ديت فليب، يعني هذه نريد نحن فقط شارج. ما سنقوم به هو نضع 0 في QL، يعني شارج ريزيستيف، يعني QL l'énergie réactive de L de la c'est pas capacitif mais c'est inductif. donc هنا 0 وهذه الكاباسيتيف فيها 0، يعني هنا نريد فقط الريزيستيف. apply. نغير هنا إلى 50، هنا إلى 220. يعني وقت ما شفتو RMS يعني valeur efficace هي 220. peak to peak يعني خصنا نزيدو لا valeur الأخرى racine de 2. donc هنايا لا puissance active خصنا نحسبوها. هي ما هي البويسونس اكتيف؟ هي 220 في 220 مقسمه على لا فالور ديال الريزيستانس. شنو هي الفالور ديال الريزيستانس اللي بغيناها هنا؟ نختاروا الشارج 120 اوم. اوكي 120 اوم. ابلاي. جيد. اذا هنا
سنقوم بوصل الغودغيسور مونوفازي مع لا شارج. طبعا هكذا. ونحن قد وصلناها مع لا شارج. وهنا ونحن قد أنشأنا الغودغيسور مونوفازي، لكن لازلنا نحتاج إلى une capacité هنا. نقول capacité يعني P égale 0, la valeur de P égale 0. مثلا نختار capacité يعني 220 في 220 على ما هي القيمة التي نختار لها. نختار 2 أو 3 في 10 أو 1 يعني 10 على بويسونس موان 4. هذه طريقة. مثلا نحن نعرف قيمة الكاباسيتي أو مثلا في التمرين أعطوكم قيمة الكاباسيتي، نقوم ب V fois V sur la valeur de capacité اللي عطوكم. أو لا نقدروا يكونوا عطوكم QC. مثلا قالوا لكم tel que QC égal. في حالتنا نحن عطاونا tel que QC égal 1140 فار. اوكي، هنا نضع 1140 فار. ابلاي نضعها en parallèle، يعني charge عندها un facteur de puissance الآن نقوم بتركيب سكوب. سكوب يعني هنا سكوب لا يمكن أن أقوم بليه مباشرة. هنا نحتاج إلى الأمبيرمتر والفولتمتر، يعني الأمبيرمتر والفولتمتر. نقوم فقط بكتابة measurement كذا measurement. وهنا يخرج جميع الميجرمنت اللي في ماتلاب. نضغط هنا measurement. هذه measurement ديال الباور ميجرمنت. سنرى الباور ميجرمنت وكل هذه الأغامس ميجرمنت. لكن هنا نحن نريد voltage measurement. ها هو. ثم current measurement. ها هما هنا، يعني current measurement كما نعلم en série، voltage measurement en parallèle لأننا نحسب ما بين voltage measurement. هنا فوالا بعدين هكذا تكون الصورة واضحة. جيد. الآن ما يخصنا هو الباور فيو.
في continue. نستخدم 50 هرتز، يعني نريد مثلا 10 سكوند كثيرة جدا، سنقوم فقط باختيار 0.1. والآن إعادة 0.1. الآن نقوم بها. لماذا تعود؟ هناك مشكلة. يقوم بالكومبيلاسيون ثم يبدأ. 10 سكوند كثيرة جدا، 10 كثيرة جدا. نقوم بأنتخي. في الغالب نورمالمون نقوم فقط بكتابتها. الآن جيد، الآن جيد. الآن نرى هنا الكورون والفولتج في نفس المكان. لا نريد هذا. أول شيء سنأتي إلى هنا paramétrage. نقوم ب log data to space to workspace. نسميه I entrée IE. اوكي. يعني كما قلنا نضغط على سكوب ثم نأتي إلى view layout 2 كي يظهر لنا باثنتيهما هكذا. جيد هكذا. ثم نأتي إلى هنا هذا المكان، نضغط على تكبير لكي تكون الشكل واضح. وهنا نحن نتمكن من رؤية الشكل la forme du signal بشكل واضح. الآن من الأفضل أن نذهب إلى view style ثم لنحذف ذلك الأسود. نأتي إلى هنا الأسود نعيده إلى أبيض، الجري إلى الأسود، ثم هنا الخط قم بالأول. هذا بالنسبة لي الكورب الأولى. الخط يكون غليظ واحد أفضل. اللون نأخذ الأزرق ثم apply. هو أصبح بالأزرق أفضل، لكن تحت بالأصفر. نأتي إلى active display، سيليكسيوني الثاني ثم نختار اللون. نختار هذا اللون apply. حسنا جيد. الآن الكورون فوق وطنسيون تحت. لنقوم بوضع عنوان سنذهب إلى ده فقط من أجل كتابة الرابور، لأن هذه الأشياء نحتاجها في الرابور. بالنسبة للألوان نأتي بالنسبة للعنوان كي نضيف العنوان نأتي إلى هنا إلى هذا display title، يعني هنا الثاني والأول. الأول هو الكورون IE entrée، la couronne d'entrée.
l'entrée. apply. ها هو يصبح مكتوب هنا entrée بدوبل زو، كتبتها بدون apply. ثم هنا الثاني tension de sortie apply. سنعود إلى الستايل كي يظهر واضح. نعود إلى الستايل، تحول إلى الأسود apply. أوكي نعيده الآن جيد. بما أن الجري ستايل بالأسود، يعني العنوان العناوين بأي لون apply. العناوين و الخطوط. الآن جيد، الآن أصبح هذا الشيء واضح وجيد لنضعه في الرابور. والآن نمر إلى أهم مرحلة وهي les mesures، ونحسب THD، نحسب la valeur efficace du courant. يعني هنا نحسب les puissances et le facteur de puissance. يعني هنا أول شيء سنقوم به أولا la valeur moyenne، يعني نقوم بمين، نكتب مين. كل هذا يدخل في الميجرمنت، هي مين مين. مين. أول شيء سنقوم بهذا داخل بلوك خاص بالميجرمنت. نقوم بسيليكسيوني كما ترون هنا، ضغط على الشمال، ثم عذرا، ثم subsystem create subsystem from selection. هذا السبسيستم سنسميه mesure. هذه السورتي وهذه لونتري. لا نحتاج إلى السورتي هنا، سنقوم بالميجور، سنحتاج فقط للونتري. لي زونتري اثنان، نحتاج إلى لونتري لي طونسيون نسميها في، لونتري الكورون نسميوها إي. ضع هذه هنا وهذه هنا كي نستغل كل المساحة. الآن لا فالور موين، نقوم باختيار البلوك. هنا نأتي إلى Simulink comment ليوزد بلوكس. أظن أن لا يوجد هنا. إذا سينكس تجدون كل الديسبلاي. هنا في سينكس لدينا الديسبلاي، سكوب، كل ما يتعلق بالديسبلاي. لا فالور موين فقط يضح لا فالور موين، أما هي لن نستعملها. لا فالور افيكاس هي الRMS، لكننا سنكتب measurement كي نستخرج كل شيء مرة واحدة. measurement، نأتي إلى البلوك measurement. بلوك، هذا البلوك المتخصص في الميجرمنت سنجد فيه كل شيء. هو ميجرمنت، البلوك الميجرمنت فيه المين الذي استخرجناه هنا، الباور سنستخدمها،
اكتبيها. ثم الRMS الذي نبحث عنه، THT أيضا، حساب THT. الآن هذا ما سنستخدمه، RMS copier coller. يعني هنا يدخل الكورون، طونسيون، RMS ديال الكورون، THD ديال الكورون. جيد. الآن ما يخصنا هو display. الآن نقوم بالسيمولاسيون. هناك مشكل. سيمولاسيون. يعني نحن لم نركب، نسينا أن نركب هذا. نركب أولا في، ثم إي لنقوم بالسيمولاسيون. حتى لو كانت تتغير فهذا ليس مشكل. هنا عندنا 331.7 واط وناقص 351 فار. الRMS دي كورون 3.22، THD قريبة لواحد، يعني ملوث جدا. THD 1. RMS ديال الطونسيون 229. لا فالور موين، نورمالمون هاد الفالور موين الفالور موين أتت نيجاتيف، تتغير، لي فالور يتغيرون. دي ليست مشكلة. الآن ما سنقوم به هو حسابة الفاكتور دو بويسانس. فاكتور دو بويسانس سنستخدم الفونكسيون فانكشن. فانكشن FCN. يعني ما نحتاجه في الفاكتور دو بويسانس هو لا فالور افيكاس، لا فالور افيكاس ديال الكورون، لا فالور افيكاس دو لا طونسيون، واخيرا بي. يعني هنا ما سنحتاجه كما قلنا بي، لا فالور افيكاس دو لا طونسيون اي دو كورون. يعني هنا كما رأينا
لا يمكننا أن ندخل مباشرة 2. نحتاج إلى الميكس. نحتاج إلى 3 ديال لي زونطري. كما قلنا بي الRMS دي لا طونسيون الRMS ديال الكورون. باش نقومو بالديسبلاي هنا دو واحد هو المدخل 1 اللي هو بي دو جوج المدخل 2 و في افيكاس و في والمدخل الثالث هو اي افيكاس. يعني هنا le facteur de puissance هو U de 1 U de 1 هو P sur نفتح قوس U de 2 fois U de 3 يعني F fois I P sur F fois I apply. هنا facteur de puissance هنا النتيجة. صفر فاصل 44 تقريبا. هذا هو الفاكتور دو بويسانس. إلى الشارج هي هذيك. هنا بيك امبليتود يعني ليست الفالور افيكاس كما قلنا، وهنا الفالور افيكاس في ار ام اس. يعني كل شيء جيد، كل شيء صحيح. الآن سنمر إلى المرحلة الثانية وهي تصحيح هذا الغودغيسور مونوفازي. يعني كما نلاحظ هنا الفاكتور دو بويسانس منخفض جدا، ار ام اس تي اش دي مرتفع جدا. يعني لدينا تلوث بليزارمونيك. كي نلاحظ هذا التلوث ديال ليزارمونيك كما قلنا هنا أضفنا لوغين، ذهبنا إلى اللوغين وأضفنا اي او. سنرى التلوث ديال ليزارمونيك ب اي او. اوكي، نأتي إلى الباور بوي، نضغط عليها مرتين ثم إلى تولز ثم FTT أناليسيس لنرى هذا التلوث الذي سنقوم بتصحيحه الآن. refresh. يعني display du signal. بما أن هناك مشكلة هنا، display لا يريد أن يظهر. ليست مشكلة، لكن التلوث يمكننا أن نظهره بطريقة أخرى. يعني نستعمل البلوك باسم فوري هو اسم البلوك فوري. نرى تلوث الكورون هو الذي يتضمن ليزارمونيك. نأخذ هذا الديسبلاي إلى هنا. هناك مشكلة، نسيت أن
نسيت أن أفعلها لأنني تركت كل شيء على 60 هرتز، ولذلك كانت القيم متغيرة. نعم، هل تذكرت؟ كل شيء يجب أن يعود إلى 50 هرتز، لذلك كانت القيم تتغير. الآن هنا ليزارمونيك، هذا فقط لارمونيك 1. نقوم بوضع كروشي سنقوم بالديسبلاي ديال، نظهر l'harmonique 1, l'harmonique 2, l'harmonique 3, l'harmonique 4, l'harmonique 5, l'harmonique 6, l'harmonique 7, l'harmonique 8, l'harmonique 9, l'harmonique 10, l'harmonique 11, l'harmonique 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. يجب التأكد. هنا نقوم بإظهارهم، نأتي إلى هنا ونمدد هذا البلوك كي يظهر كاملا. والآن بعدما أرجعنا القيم إلى 50 هرتز، سنحصل عليه الآن ثابت. لاحظتم لا تتغير القيم كثيرا، يعني هنا لي زارمونيك امبير في اليسار ولي زارمونيك بير في اليمين. نلاحظ أن لي زارمونيك بير نول، تقريبا نول، 0.00. يعني هذه لا فالور لنعرف أي فالور هي. هذه الفالور نورمالمون ليست الافيكاس، لا فالور بيك تو بيك، يعني لنحصل على الفالور افيكاس يجب أن نضربها في الغاسين دو دو، نقسمها على الغاسين دو دو، نقسمها على الغاسين دو دو. يعني الآن نمر إلى تي اش دي كما قلنا 0.87 الآن، لأننا لم نكن، كان لدينا مشكلة الهرتز. يعني هذا سيفيدكم أيضا، عليكم أن تحضروا مع هذه المشكلة. كل لي بلوك إذا كنتم تستخدمون 50 هرتز، لي بلوك كاملين خصهم يكونوا 50 هرتز كلهم. الآن ما حصلنا عليه ثابت، كل شيء جيد. سنقوم الآن بتصحيح تي اش دي. هذا تي اش دي اللي مرتفع جدا 0.87، هذا الفاكتور دو بويسانس اللي منخفض جدا، الفاكتور دو بويسانس يجب أن يكون قريب ل1. سنصحح كل هذه المشاكل. الطريقة الأولى لتصحيحها هي أننا نضيف كاباسيتي هنا en parallèle مع la source. كاباسيتي en parallèle مع la source. ناخدو هذا البلوك ديال series RLC loads، نحوله إلى كاباسيتي، يعني P0 QC الذي سوف نستعمل، يعني V carré la valeur ديال la puissance réactive capacitive هي 220 في 220 على la valeur du capacité. la valeur du capacité سنأخذها 120.
أوايش. لكن سوف ترون المشكلة التي ستقع. سيرفض المطلب، يرفض أن نقوم بوضع capacité en parallèle مع source. يجب إضافة resistance صغيرة معه. ثانيا، من الأفضل أن نضع الكاباسيتي هي en parallèle مع la source، ولكن بعد الميزور. هنا الموا، ها هو الموا ديال لامبيرمتر، وهنا نضعها هنا. نجلب هذا لتحت أفضل أو لفوق. الآن بعدما قمنا بإضافتها هنا، نقوم بالسيمولاسيون لنرى THD. كما قلنا يجب إضافة الريزيستانس. لا، ليست هذه الريزيستانس. ريزيستور. في هذه الحالة سأخذ مباشرة هذه، يعني هذه اسمها سيريز RLC مباشرة. هذا البلوك يسهل العمل بشكل كبير. هذا نزيله إلى هنا. نضيف ريزيستانس في هذا المكان. نأخذ فالور صغيرة جدا للريزيستانس، يعني 220 في 220. نأخذ مثلا 0.001، يعني فالور صغيرة جدا. أن نقوم بسيمولاسيون لنرى تأثير هذا التصحيح. على THD وعلى الفاكتور دو بويسانس. الآن الفاكتور دو بويسانس لم تكن هناك amélioration، لكن THD كان كما نعلم كيف كان. سنقوم هنا ب comment out. الآن نتذكر كيف كان. قبل 0.53 الفاكتور دو بويسانس و THD 0.87. بعد ستوب. والآن بعد إضافتهم incomment
جيد. voilà. فاكتور دو بويسونس أصبح 0.51 تقريبا، لأن 5.09. و THD تحسن كما قلنا. THD تحسن. الفاكتور دو بويسونس لم يتحسن كثيرا، من 0.53 إلى 0.51، لكن THD تحسن. حتى هنا يمكننا أن نلاحظ أن لي فالور كانت 1.2 ديال لي زارمونيك امبير، وأصبحت 0.4 0.7 0.9. يعني لم تصبح قوية، لم تعد قوية. الآن التصحيح الثاني الذي سنقوم به، سنتذكر التصحيح الأول. نضيف الآن التصحيح الثاني. التصحيح الثاني الذي سنقوم به هو أننا سنضيف inductance هنا. نضيف inductance، يعني inductance فيها puissance active 0، و QL تساوي 220 مقسمة. ما هي لا فالور التي سنأخذها؟ يجب أن تكون صغيرة، يعني 0.5 مثلا، 7.5 مثلا. apply. اوكي. قم بالفليب clockwise. جيد. والآن نلاحظ كيف ستتحسن. فاكتور دو بويسونس تحسن جدا، أصبح 0.8 بعدما كان 0.53. وحتى بعد الكاباسيتي نقص وأصبح 0.51، وهذا شيء سلبي، لكنه الآن تحسن وأصبح 0.8. وهنا THD قبل كان 0.87 بدون أي تصحيح، كان 0.87، والآن أصبح 0.66. أصبح 0.66. ليس كاباسيتي اون باراليل. في حالة الكاباسيتي اون باراليل كان 0.52، يعني كان أفضل، لكن الفاكتور دو بويسونس كان أسوأ ولم يتحسن. الآن THD أصبح أفضل، والفاكتور دو بويسونس جيد جدا. هنا لي فالور ديال لي زارمونيك. وهنا نكون قد أنهينا السيمولاسيون والكوريكسيون. شكرا، وإلى فيديو المقبل.